متتبعي الكرام، السلام عليكم. اليوم جيت لواحد الدار ان شاء الله باش غادي نركب لهم les accessoires واخر ال finition. كما كتشوفوا عطيتهم هنايا واحد ال plan ديال هاد الكوزينة، من قبل كانت مجلجه غير الارض وواحد جليج حالته، فريبنا هاد الكوزينة كاملة وعطيتهم واحد ال design اللي هو واعر. اليوم غتشوفوا معايا الاخوان هاد الخدمة هادي ان شاء الله من الاول حتى الاخر باذن الله، وشوفوا وعطيوني الراي ديالكم. هنايا ركبت لهم prise ديال الضوء، الثلاجة عفوا، تما البوطه castrer. وهنا كذلك ركبت لهم هاد lavabo inox واخترت لهم هاد الروبيني هذا اللي تيجي هنايا بواحد الشكل زوين، وهادو les accessoires ديالهم. هذه هي الخدمة ديالي اليوم ان شاء الله، غادي نركب les accessoires ديال الكوزينة، وخليكم معايا حتى الاخر باش تكتشفوا كيفاش غادي تطلع ان شاء الله هاد الكوزينة باذن الله. كما شفتوا هنا الاخوان، هاد الكوزينة ما كانتش عندهم بلاصة ديال ماكينة الصابون، فهنايا قديت لهم البليصه اللي غتجي لماكينه الصابون بهذا الشكل هذا، وعليتها واحد شوية باش الماكينة تدخل في هاد البليصه، وكذلك نستافدوا من فوق الماكينة نقدروا نحطوا اي حاجة. وهنا في هاد البلاصة الاخوان فوق الشرجم درنا ال chauffe-eau ديال يعني ديال البوطه ديال الضو عفوا. وكما شفتوا هاد الشرجم كان فيه غير الجاج، فدرنا له cache-rideau غادي يبقى يخدم بالموتور. وهنايا غادي يركبوا البريزات ان شاء الله، وتبعوا معايا حتى الاخر باش تعرفوا étape par étape كيفاش غادي يجي هادشي. كما شفتوا هنا طلعنا لافابو يعني طبله ديال سميتو، درنا لها الرخام في هذا الشكل هذا، وليها درنا بلاصة يعني فرقنا ما بين الثلاجة ولافابو. كتشوفوا معايا هنايا كان واحد ال potager ديال الخشب اولا ديال MDF، وكنصح الناس بزاف انهم ما يديروش هذاك الخشب ديال في البلاكارات، فكيجمع بزاف ديال الحشرات وسراق الزيت وبزاف ديال الامور، وفاش كيتكرفس كيجي صعيب باش انك تمسحو. ففاش كيكون الحيط كامل جليج بحال هذا الشكل هذا متتبعي الكرام، راه تقدر تاخذ غير واحد الزيف ودير فيه شوية ديال جافيل اولا واحد ال produit وتولي تمسح داك الجليج والرخام، كيولي كيشعل وما كيتجمعش الوسخ تحت لافابو. كما شفتوا معايا هنا متتبعي الكرام، اول حاجة بديت بها، بديت بهذا الروبيني هذا ركبته هنايا. يمكن لك تخدم هذا الرشاش ويمكن لك تخدم داك الروبيني اللي ليه. وهنا متتبعي الكرام كاينه واحد القرعة كتكون ديال السائل باش كنغسلوا المواعن، وهنا هاد الشبيكه كذلك كنسقطروا فيها الكيسان اولا المعالق والفراشط. هنايا كيجي هاد لافابو الاخوان كتكون فيها هاد الشبيكه هادي اللي كيمنع كاع هذاك الوسخ باش انه يهبط، وكيجي بهذا الشكل هذا رائع وديال ال inox، وهكا كيكون زويون. بالنسبة لهاد ال potager الاخوان اللي هنايا درنا هاد الرفيده الفوقانيه خارجه تقريبا بشي 60 سنتيم والتحتانيه بشي 40 سنتيم، يعني كلشي باين والمعنات مستفين على حقهم وطريقهم، باش اي حاجة كتبان لك بلا ما كتبقى تقلب في البلاكارات وتيتجمع الوسخ تما وكيجمع الحشرات. هنايا كيبقى الكوزينة دائما مهويه والمواعن مهويين، اي حاجة كتبان لك قدامك وراه هي كتبان وكتفادى الوسخ. يعني يمكن لك تمسح الجليج ديال بشرويطه فيها شوية جافيل كيولي كيلمع. par contre الا كان عندك ديال الخشب راه دائما تيتكرفس مع الطياب وليدام ديال البوطه، كيولي دائما داك البلاكار الا كان الالومنيوم ولا ديال MDF راه كيولي مكرفس وميدم وصعيب باش انك تمسحو اولا تغسلو. par contre فاش كدير الجليج كيجي زوين. هنا متتبعي الكرام كما شفتوا غادي نركب ان شاء الله، غادي نبدا نركب البريزات كما كتشوفوا. فاختاريت واحد النوع ديال البريزات اللي هو بيض لي lap، واحد الماركة مزيانه اللي غتجيني assortie مع هاد اللون. مولات الدار اقترحت معايا عليا القهوي، ففاش درت القهوي ما عجبهاش الصراحة، ما جاش مع هاد اللون الجليج وحيدته ومشيت جبت لها هاد البيض. هنايا غادي تكون عندنا ثلاجه، انا ركبت لها ال prise ديالها متتبعي الكرام، وهنا جوج بريزات درتهم فوق ال potager، وهنا غيكون واحد ال prise كذلك، وغادي نركب بريزات. وخليكم معايا تشوفوا الطريقة. هنا الاخوان كما كتشوفوا معايا راني جبت هنايا هذا ال fixation ديال ال chauffe-eau، وهنايا الروبينيات ديال لافابو والروبيني ديال ماكينة الصابون، هذا الساروت اللي غادي يشعل لنا البوله ديال الكوزينة، وكذلك واحد جوج ديال les flexibles اللي غادي نديروا لل chauffe-eau. المهم متتبعين الكرام ركبنا نقاصه ديال الساروت ديال ماكينة الصابون، هنايا ديال البوطه castrer ال prise ديالها، هنا واحد جوج بريزات ديال ال Moulinex اولا الطراب، هنايا الا يديروا شي micro-ondes، وكذلك ال prise ديال ال chauffe-eau وال prise ديال ماكينة الصابون. المهم بعد ما ركبنا هاد البريزات ان شاء الله، دابا غادي ندوزو نركبو الروبينيه ديال ماكينة الصابون باش نانستاليو ماكينة الصابون بلاصتها باش نحيدوها علينا. وشوفوا متتبعي الكرام كيفاش غادي تجي الماكينة الصابون تما، غادي تجي يعني رائعة. فمتتبعي الكرام، من خلال هذا الفيديو حتى اي واحد بغى شي design مزيان للكوزينه ديالو ما فيها باس يخلي ليها في واحد ال commentaire او يعطيني الصورة ديال الكوزينة ديالو، وغادي نقترح عليه ان شاء الله كيفاش غادي يصايبها باذن الله وتطلع زوينة. هنايا متتبعي الكرام، بعد ما ركبت الروبيني ديالي وال prise، هنا جبت الماكينة الصابون حطيتها بلاصتها، يعني جات يا سلام. وانتم كتشوفوا معايا جات في بلاصتها مزيانه. ومن الفوق نقدروا نحطوا اي حاجة، فران، micro-ondes، شي حاجة فوق الماكينة، وهكا ما نخافوش على الماكينة ديالنا. وهنا الاخوان كما كتشوفوا ركبت معايا هنا البوطه castrer، ها انتم كتشوفوا ركبت لافابو، الماكينة الصابون. شنو بقى لنا الاخوان هنايا؟ prise كما قلت لكم ديال ال rideau راه هو راكب. وشنو بقى لنا الاخوان؟ انا هنايا في هاد اللحظة ركبت les flexibles ديال ال chauffe-eau، باقي ليا ال chauffe-eau ان شاء الله هو اللي غادي نركب دابا. نحيدو له هاد l'emballage ديالو. ال chauffe-eau ديال الضو الاخوان ديال 50 يترو، حيت الناس يعني كاينين غير 4 ديال الاشخاص في الدار، فاقترحت عليهم ال chauffe-eau غير ديال 50 لتر. من بعد ما غنركب ال chauffe-eau مورا ان شاء الله غنركب واحد التريه، وغادي تشوفوا معايا الاخوان، تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر ان شاء الله. هانتوما متتبعي الكرام، هانتوما هنايا راني في هاد اللحظة كنزير هادو ضروريين خصهم يداروا في ال chauffe-eau متتبعي الكرام، وراه كيجيو مع les accessoires ديال ال chauffe-eau. هنايا انا كنركب هاد، كنزيرهم عفوا، هنايا فنزيرتهم متتبعي الكرام. يعني ما بقى لي دابا هادو هما ال fixations، غادي نطلع نتقب هادوك التقيبات ديال فين غادي يركب fixation. ومن بعد انا علقت متتبعي الكرام ال chauffe-eau جا هنا واعر، يعني جا الفوق مزيان وبعيد ومطرب، يعني جا زويون كما كتشوفوا معايا les flexibles. غادي نطلقوا دابا مع الاخوان ونخليو اخوان من الريح وعاد ركبوا ال prise ديالنا. هنا واحد القضية بغيت نقول لكم الاخوان، سواء كنتي حرايفي او لا مول الدار، هاد التيكيت هادي ملي كنركبوا ال chauffe-eau، وغالبا هاد الطريقة كنديرها متتبعي الكرام اي chauffe-eau ركبتو الا وكنركب هاد التيكيته هادي، وكنجيب واحد ستيلو، يعني ما كنخسر حتى شي حاجة، كنجيب واحد ستيلو وكنكتب هنايا في هاد الورقة هادي، كنكتب la date فوقاش ركبت هاد ال chauffe-eau، باش هكا مول الدار دائما كينتبه لل chauffe-eau كيشوف الوقت فوقاش ركبو، باش كيغوت على شي plombier اولا شي حرفي باش يدير له يعني يغسلو من ال calcaire، يعني باش توصل المدة ديال عام تقريبا على حسب المناطق باش يجي يغسلو من ال calcaire. وهنايا راني درت la date والسميه ديالي شكون اللي ركبو، وكذلك الوقت كتبت التركيب، يعني نهار فاش ركبته هو 7 شهر 10 2025، وهكا كنكون ركبت ال chauffe-eau ديالي وساليت الامور كاملة. وصراحة طلعت الكوزينة زويونه وغزاله، واي واحد بغى يصايب الكوزينة ديالو يصورها ليا اخوان وصيفطها لي في commentaire، وغادي نعطيه الطريقة كيفاش ان شاء الله يصايب الكوزينة ديالو. هنا من بعد ما ساليت متتبعا جربت البريزات ديالي خدامين، كلشي خدام، ال rideau كيطلع كيهبط مزيان، البوطه castrer راه هي ركبتها، اذا بقات غير الثلاجة غادي تركب بلاصتها. وهنا متتبعي الكرام خصني ضروري نركب واحد التريه اللي غتعطي واحد الديكور زويون وزويون بزاف. هانتوما شوفوا كيفاش جات هنايا، عطية واحد الديكور زويون متتبعي الكرام. فما بقى لي الا نودعكم، وتحياتي من خوكم ياسين، والسلام عليكم.